السلام اخوان، ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. المهم درت هاد الفيديو هذا على قبل حاجة وحده، سؤال واحد غنجاوب عليه في هاد الفيديو هذا وصافي. السؤال كيطرح عليا بشكل عام، خصوصا الناس اللي يلاه جداد في ميدان ديال ال développement، donc ولي يلاه خدا الدبلوم ديالو. Donc هاد الفيديو هذا غينفعك الا كنتي soit كتقلب على stage ولا كتقلب على خدمه. مزيان، غينفعك في ال carrière ديالك. اول حاجة فين كتاخد الدبلوم ديالك. المهم دو على الناس، المهم الناس ديال اللي بغى يقلب على stage يقدروا يديروا هاد نفس ال process، mais هاد الفيديو هذا موجه على الناس ديال اللي كيقلبوا على خدمة من الاولين. Donc اول حاجه، هادي astuce ما صراحة ما بارتاجيهاش، اغلبية كيقول لك ال CV بقى دور به الشركات، mais ك développeur، كواحد خدام في الانترنت، باش بقيت هاد الطريقة التقليديه. ما كاين 2025 على الابواب انها تسالي و 2026 جايه، ال CV ديالك بقى تدور به. كانت، mais دابا حاجة اخرى، هضره اخرى. المهم l'astuce اللي غندوي عليها صراحة ما بارتاجيهاش، mais انا درتها وصدقات معايا. Mais اول حاجة شنو؟ اول حاجة اللي نقدر نقول لك هو انه كواحد يلاه متخرج واخد الدبلوم ديالك، عرف راسك انك راه منك عذاب. كيفاش منك عذاب؟ غنقول لك عندك ديبلوم، عندك جوج les projets، اغلبية عندهم جوج les projets. الاول كتكون داير درتيه في stage، وال projet الثاني هو هو ديال fin d'études ديالك. يعني جوج les projets plus diplôme وبزاف الناس نسخ منك. Donc كنظن انه خاص دير شي حاجة اللي تميز فيهم على باقي الناس، يا اما يكون عندك واحد portfolio ديال GitHub، يكون عندك بزاف ديال les projets، عندك على الاقل واحد خمسة les projets ولا ست les projets، ياك؟ تالت حاجة، تاني حاجة، وهي انه تضيف على حاجة اخرى، انك داكشي اللي قريتي تزيد عليه حاجة اخرى، شي framework، شي حاجة اخرى مقراوهاش ليك، وتزيد على شي حاجة اخرى باش تكون متميز على الاخرين. مزيان، هادي حاجة اخرى، حيت مثلا تدفعو نفس الشركة، donc شنو الحاجة اللي متميزة بيناتكم هي اللي غادي سيليكسيوني داك الاخر. مزيان، حيت باش نكونو واقعيين انه راه تساتورا، انه حتى سوق الشغل ما غاديش يتاكومولات، ما غاديش يهز داكشي، ما غاديش يهزكم كاملين ويخدمكم، غادي problème بطبيعة الحال، خصوصا ان دابا les formations بزاف. المهم هاد الحاجة مبقاش مغاديش باش. Donc اول حاجة تكون متميز. مزيان. اول حاجة، المهم نجيو نيشان الموضوع، هو انه حاولوا ديروا LinkedIn، ياك؟ حيت الاغلبية المهم LinkedIn كاين اللي غيقول لي كن appliquer ما كنلقاش. اول حاجة دير LinkedIn، يعني دير فيه داكشي اللي قريتي فيه، la base de données دير فيها شنو قريتي فيها، اي حاجه، اي حاجة دوي عليها بالتفصيل، وحط les projets ديالك لقيتهم تما، كلشي حطو تما. مزيان، ياك؟ مزيان. ولا الخطوات كاملين درتيهم، هادشي. الخطوة الثانية هي دير LinkedIn Premium. هادشي اللي درت شخصيا انايا. المهم LinkedIn Premium، انا normalement فاش درت LinkedIn كانوا عطاوني offre ديال LinkedIn، كانوا عطاوني انا نجرب شهر فابور. Donc نتوما ديروا هاد القضية هادي، جربوا انه جرب، غادي تاخدو واحد الشهر فابور، حاولوا تاخدوه. مزيان، وهو باش تحاولوا تدفعوا ال CV ديالكم. علاش؟ حيت LinkedIn Premium كيخلي انه مثلا تدفع واحد عنده LinkedIn عادي وواحد عنده LinkedIn Premium، ان داك الشخص اللي عنده Premium واخا انه سبق انه يدفع، كيبان الحساب ديالو ديال LinkedIn Premium كيبان هو الاول. مثلا شنو كدير الشركه؟ كتشوف la boîte ديالها في LinkedIn، كتشوف الناس اللي دافعين ليها، كتهز اول واحد بان ليها، كتهزو، كتشوف ال CV ديالو. Donc اول واحد خاص تكون هو انت. باش تكون هو انت، فراه LinkedIn Premium هو اللي كيخليك انه واخا يكونوا دافعين معاك الناس بزاف، فراه ال CV ديالك كيبان هو الاول عندهم. حاجة وحده اللي نقدر نقولوها هي واخا بانت لك الشركة انها ما طالباش. واخا تبان لك الشركة ما طالباش شي offre، حاول تشوف ما طالباش شي offre على الخدمه، حاولوا تدفعوا عليها. علاش؟ حيت une fois في غتطلب offre، بزاف الناس غيدفعوا عليها، غيبان لك intéressé، غتلاح offre ويبان لك بزاف الناس، غتلاحظوها نتوما بزاف، يبان لك intéressé intéressé 100 100. دابا بالله عليك غيبان لك كلشي، غيبان لك التابعين، يبان لك مثلا offre ديال واحد الشركة طالبة مثلا واحد développeur، ياك؟ وفي les commentaires غيبان لك 100 واحد intéressé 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 انه يولي يخدم معاها. واش قول لي الفرصة ديالك بين واحد على 100؟ donc اول حاجة شنو كدير ال société اللي غدير؟ اول حاجة كتقلب la boîte ديالها ديال LinkedIn، كتشوف واش عندها شي واحد، ما عندهاش كت annoncer، الا عندها راه كتهز نيشان بلا ما ت annoncer، كتشوف وكتعيط لك personne، allô مزيان، صافي كتشوف le CV ديالو ولا بان مزيان، صافي كتعيط ليه وكدير معاه stage pré-embauche ولا stage période d'essai باش تشوف داكشي مزيان. هادي اتفقنا عليها donc، ياك؟ حاجة اخرى اللي نقول لكم هو انه ب LinkedIn Premium على يخليك دير واحد القضية اللي هي مزيانه، هي انه كنعرفوا ان LinkedIn شنو هو؟ انه خاص واحد يدير connexion بينك وبينو عاد انك تقدر تصيفط ليه message. LinkedIn Premium لا، تقدر تصيفط لاي واحد، اي واحد يبان لك، واخا ما كاينش connexion بينك وبينو يقدر يصيفط لك message. هادشي يخليك دير واحد القضية اللي شنو هي؟ مثلا انت غتصيفط ال CV ديالك واحد société، مزيان، ديك société باش تكون انت متميز، باش تعرف اول حاجة اللي خاصك باش تكون متميز عليهم كاملين، خاص تعرف شنو باش خدامه ديك la société، يعني شنو هو ال framework اللي خدامه بهم. مثلا ال front-end خدامه بال React ولا خدامه ولا Next.js ولا شي حاجة بحال هكا. donc اول حاجة خاص تعرف ال framework اللي خدام به. فين كتعرف ال framework اللي خدام به، كتعرف شنو خاصك دير في ال CV وشنو خاصك تقرا، واش عندك داكشي ال compétences اللي عندك. donc اول حاجة باش تعرف ديك الحاجة اللي ديك الشركة ولا ديك ال société واش خدامه بها، كت connecta اول حاجة مع les développeurs اللي خدامين فيها. مثلا واحد développeur خدام في واحد ال société، ياك؟ راه déjà كتشوف ال profil ديال اي واحد، يمكن لك تشوف ال profil ديال اي واحد. حاجة اخرى في LinkedIn Premium كيخليك تشوف اي profil ديال شي واحد، مزيان، هادي قضية واحدة اخرى. اما في LinkedIn العادي ما كيخليكش تشوف ال profil ديال شي واحد، وهذه حاجة اللي خاصك ضروري انه تشوفها. خاصك تشوف ال profil ديال اي واحد. اول حاجة تقدر ت copier داك ال profil ديالو، مثلا تشوف البلاصة اللي قرا فيها، تشوف اول حاجة خدم فيها، تقدر او ديك المرحلة ديك الخدمة اللي خدم فيها اول مرحله، شي ديك الخدمة اللي خدم فيها اول مرة تقدر تدفع عليها وتخدم فيها بطبيعة الحال. واش درتو؟ فاهم معايا؟ donc كتشوف اول خدمة خدم فيها داك السيد، من مورا خدمت فيها داك، انت كتدفع عليها، يعني كتحاول دير copy، عملية copy paste، عملية copy paste. هاد copy paste كتنفعك فواحد الحاجة اخرى اللي هي انه غتشوف ديك الشركة خدام فيها وغت تواصل معاه هو وتقول له اودي شنو ال framework باش خدام هاد ال société هادي. ولا اول حاجة الا ما لقيتيش عليها شي معلومات على الانترنت بحال هكا، تقدر تسول داك développeur اللي خدام فيها، تقول ليه شنو باش خدامين هكا هكا. الا لقيتي داكشي خدام ليك ولا زعما الا لقيتي ان داكشي راه متوفر فيك، حاول تصيفط CV ديال مقاد لديك الشركه، حاول تصيفطو ليها في la boîte، واخا ما طالبينش حاول تصيفط، مزيان. حاول دير هادشي مع جميع بزاف، واخا تعرف دير ان هادشي مع la société على برا، مزيان. هاد القضية دوينا عليها. donc نلخصو شنو قلنا. اول حاجة فين تاخد ديبلوم ديالك، عرف انه بزاف الناس راه بحالك. غنقول لك انا شنو عندك؟ عندك ديبلوم وجوج les projets، ال projet الاول دوزتيه في stage وال projet الثاني درتي فيه DD، ياك؟ هادو فرغ منهم. اول حاجة خاص تميز، باش تميز حاول تصايب les projets بزاف، حاول تقرا les projets ولا قرا شي حاجة اللي ما قراوهاش الاخرين فين معاك. هادي حاجة اخرى. صايب LinkedIn، LinkedIn فين تصايب LinkedIn غيعطيك واحد الشهر انك تشربو فابور. الا ما عطاوش ليك، انا déjà عطاو ليا وباش استعملت، الا ما عطاوش ليك حاول تشري LinkedIn Premium عند شي واحد، زعما شي. انه راه كاين ناس اللي كيوفروا هاد الخدمة ديال LinkedIn Premium. مزيان. حاجة اخرى واللي هي تواصل مع ان تدفع les offres، تدفع لي شركة واخا مطلبهاش، ياك؟ قلت لكم السبب علاش. تالت حاجة خاص تدفع ليها، خاص تدفع للناس اللي خدامين معاهم وتعرف المعلومات على الشركة كاملة. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد الفيديو ديال دابا. المهم الا كانت شي معلومة ناقصة ولا شي حاجة بحال هكا تقدر تقولها ليا في فيديو ونجاوب عليها بطبيعة الحال. علاش الصراحة كيصيفطوا ليا الناس؟ المهم حيت بزاف الناس كيصيفطوا ليا، ما نجاوب كل واحد بوحدو، نقول ليه راه انت فين كاين عندك الخلل، فين كاين عندك طاق طاق، فين كاين عندك المشكل اللي كاين، اشنو خاص دير، ونعاود نفس الهضرة معاه. اللهم فيديو يختصر عليا الحاجه، زائد ان الوقت راه ما عنديش باش نكونوا واضحين. donc فيديو كيبان لي انه غادي يبقى اي واحد déjà فراه على سولني نعطي هذا الفيديو هذا. ودابا كان نتمنى انه اي واحد ما دارش abonner يدير في هاد la chaîne حيت غتنفعكم مستقبلا. واي موضوع بغيتو ندوي عليه قولوا لي في هاد la chaîne هذا، و جيبو commentaire و subscribe، خاص ثلاثة خاص ديرهم. هادشي ما كان في هاد الفيديو هذا، ونتمنى انه وصل لي في هاد اللقطة هادي، قول لي راه وصلت لاخر الفيديو، كتب لي رقم 100 باش نعرفك راه وصلت. كتب لي رقم 100 نعرفك راه وصلتي ونعرفك انه متتبع وفي لهاد القناة هادي. المهم نتمنى لكم التوفيق في حياتكم و bon courage.